ازيكم يا فنانين؟ ايه الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبافضل حال. في الفيديو ده احنا هنتكلم على افكتات كتيره جدا اتضافت في بريمير 26. ناس كتيره قوي ما خدتش بالها منها. لو انت عارف الافكتات دي خلاص ما تتفرجش على فيديو. لو انت ما تعرفش الافكتات اللي اتضافت في بريمير 26، افكتات جديده تماما علينا، حاجات كانت موجوده في الافتر افكتس، فكمل الفيديو ده لحد الاخر. بس عايز افكرك اللي احنا عاملين كورس مونتاج متقدم. لو عايز توصل لمستوى متقدم في المونتاج فانصحك اللي انت تشوف اللينك اللي هيبقى في وصف الفيديو ده. اول حاجه هنفتح قائمه ويندو، وبعد كده ننزل تحت الاكستنشنز، وبعد كده هننزل للفيلم امباكت داشبورد، هندوس عليها كده بالشكل ده هنلاقيها فتحت معانا هنا. الفيلم امباكت كانت موجوده قبل كده بس كبلجن بشكل منفصل، كنا بنسطبها على البريمير. تمام. دلوقتي هي بقت موجوده بشكل مدمج منها فيها على البريمير. تفتح البريمير موجوده في الاكستنشنز اوتوماتيك. تمام. فدي طبعا حاجه قويه جدا، والفيلم امباكت كلكم عارفين احنا ما نعرفش نستغنى عنها. اول حاجه كده، اول لما تفتح معاك الفيلم امباكت عايزك بس تكون عارف ان كل الافكتس الموجوده هنا هتلاقيها برضو موجوده في قائمه الافكتس العاديه جدا بتاعتك، بس انت بقى بتسيرش عليها. احنا بدل ما نسيرش نفتح على طول الداشبورد بتاعت الفيلم امباكت. اول حاجه كده هنا هتلاقيه مقسمها لك افكتس وترانزيشنز. هنا القائمه بتاعت الافكتس وهنا القائمه بتاعت الترانزيشنز بكل بساطه. طيب نبتدي بالافكتس. بس نكبر دي كده شويه ونصغر دي كده مثلا، مش عايزينها كده خلاص. ونكبر دي شويه كمان. تمام. حلو. الافكتس بص كده، لو انت عندك طبعا هنا كل الافكتات. اول حاجه عشان نطبق طبعا الافكت زي ما احنا عايزين بنحدد الفيديو كده في الاول، وبعد كده بنيجي عند الافكت ده، افكت البوكيه، البوكيه بلور. فاحنا هنيجي كده بعد لما حددنا الفيديو هندوس على ابلاي، هيتعمل الافكت بالشكل ده. ممكن بقى كده نيجي ايه، نعمل ماسك مثلا على الافكت ده، ريكتانجل او اي حاجه زي كده بالظبط. تشينج تو اوباستي ماسك، ممكن نعمل ماسك مثلا بالشكل ده، او ممكن نودي الماسك اللي احنا عملناه نحطه تحت الافكت اللي احنا عملناه. فكده هي دي بس الحاجه اللي هيبقى معمول عليها البلور. طبعا البوكيه حلو جدا، انت ممكن تستخدمه بقى في حاجات كتيره جدا. احنا بس دلوقتي بنستعرض الافكتات الموجوده. الدايركشنال بلور زي ما انتم عارفينه طبعا كلكم، نحدد بس الفيديو وبعد كده ندوس على ابلاي، هتلاقيه عمل لنا دايركشنال بلور بالشكل ده. الفوكس بلور برضو حلو جدا. بص، بيعمل لنا فوكس حوالين الايدجز او الحواف كده. تمام. فبرضه ليه استخدامات كتيره قوي يعني. ممكن تستخدمه حرفيا في اي نوع من الانواع الشغل الموجوده. طيب الفينيات كان موجود قبل كده، وطبعا في برضه حاجات من هنا كتير كانت موجوده قبل كده، بس الفينيات هنا بقى مميز قوي. طبعا واحنا محددين الفيديو هنيجي ندوس على كلمه ابلاي، هيعمل لنا ابلاي للفينيات بتاعنا بالشكل ده. انت كده شايف نفس الفينيات اللي كان عندنا قبل كده. لا، تعالى الافكت كنترولز، وممكن تقلل او تزود الفينيات. ممكن تتحكم في الويدث بس، اللي هو العرض بس بتاع الفينيات بالشكل ده مثلا. تمام. ممكن تتحكم في الهايت اللي هو الارتفاع بالشكل ده. ممكن تتحكم في الانجل اللي هي الزاويه ذات نفسها بتاعت الفينيت. ممكن تتحكم في السكيل، تكبر السكيل تقلله. ممكن تعمل كل حاجه حرفيا. ممكن تقلل شويه الفينيت. فالفينيت هنا بقيت تقدر تعمل له كاستمايزيشن بشكل احسن بكتير قوي من قبل كده. قبل كده لو كنا عايزين نعمل الفينيت كاستمايزيشن كنا بنعمله عن طريق الماسك. كنا بنمسك البتاع ونيجي نقلل الاكسبوجر شويه ونقعد نتحكم في الفينيات. دلوقتي الموضوع بقى تكستمايز كل حاجه انت عايزها. هننزل للكينج برضو، مش هتكلم على الكينج، انا هتكلم على الحاجات اللي هي بستخدمها تقريبا بشكل كبير جدا في مشاريعي. تعالى كده اللايت اند جلوز. اول حاجه هتلاقي الايكو جلو. الايكو جلو رهيب. بص كده واحنا محددين الفيديو هنيجي ندوس على ابلاي. تمام. هتلاقي الشكل الهارش ده ظهر معاك، ما تقلقش خالص. اي حاجه عايز تكتشفها نزلها الاول على الفيديو عندك، وبعد كده اقعد ظبط الاعداد بتاعتها. تعالى مثلا كده نقلل شويه الستبس، حاجه بسيطه. او ممكن صح ما قلتلكش، عندنا هنا زرار اسمه سربرايز مي، فاجئني. تمام. لو دوست عليه كده كليكايه بتلاقيه عمل لك ستايل. يعني كل شويه هيعمل لك ستايل مختلف. بص ممكن كده تدوس مره تاني، مره ثالثه، مره رابعه، كل مره هتلاقي بستايل مختلف. انا عاجبني على فكره جدا الستايل ده. بص، يعني مهما دوست او مهما ضغطت على الزرار ده هتلاقي فيه ستايلات كتيره جدا. ممكن بقى انت من هنا تيجي ايه، تقلل شويه الانتنس. تمام. نخلي الموضوع كده ايه احسن شويه. الرينج مثلا ممكن تظبطه اكتر. انا حاسس كده ان في فيلم لوك ابتدى ان هو يظهر معانا. ممكن تظبط الاوفست بتاعها.
ففي حاجات كتيره جدا انت ممكن تعملها في السيتنجز عشان كل مره تطلع بشكل مختلف. الايدج جلو بتعمل لنا جلو حوالين الحاجه او العنصر اللي موجود عندنا في الفيديو، بتعمل لنا جلو عن طريق الحواف اللي موجوده على الحاجه اللي موجوده عندنا. بص كده لو انا جبت قبل وبعد، ففهمت الايدج جلو بتعمل ايه؟ رهيبه جدا طبعا. ممكن ازود شويه الانتنستي بتاعتها، ممكن اعمل بيها افكتس كتير قوي، ممكن اعلي السايز شويه. فكويسه جدا يعني. طيب الحاجه اللي بعد كده الجلنت. انا بعشق الجلنت لان الجلنت شبه الهاليشن. بص كده قبل الجلنت وبعد الجلنت تحسه كده عامل دريمي لوك شويه. تمام، تحس ان الشوت دي طالعه من حلم. ممكن بقى ايه احنا نظبطها شويه، نعلي برضو الانتنستي، نقللها، نعلي الهايلايتس، نقلل. ولازم تعرف ان السكشن بتاع اللايت اند جلوز في الاغلب اغلب الافكتات اللي فيه بتطبق في المكان اللي في الفيديو اللي فيه هايلايتس، المكان اللي من الاخر فيه نور شويه او فيه اضاءه شويه. تمام، يعني مش بيطبق على الاماكن اللي فيها شادوز، لا هتلاقيه متطبق مثلا على الاماكن اللي فيها نور هنا او هنا، عشان برضو لما تيجي تستخدمها صح. اللايت ليكس العاديه اللي كلنا عارفينها. تمام، وممكن برضو من هنا في السيتنجز بتاعتها تيجي تظبط شويه الباترن، تيجي تعمل لها كي فريمز وتحركها، تيجي تظبط السبريد او السبيد، تيجي تظبط البوزيشن. الايفكت اللي بعده الار جي بي سبليت، وده انا بعشقه لان هو شبه الكروماتيك ابريشنز الموجود في الافتر افكتس. لو حد فيكم شغال على الافتر هيعرف ان يعني ان الافكت ده من اكتر تقريبا الافكتس اللي الناس بتستخدمها في الشغل، لان هو بيدي سينماتيك لوك شويه، او بيدي مثلا ممكن نقول ايه تكستشر شويه للحاجه اللي انت عايز تعملها، ملمس كده يعني رهيب يعني. فده كده الايه انا دايما بتلخبط فيه وبسميه كروماتيك، بس هو هنا على البريمير اسمه الار جي بي سبليت. وبص هو بيعمل الشكل ده، هو على اسم على مسمى الار الاحمر والاخضر والازرق ار جي بي. تمام، فبيضيف لك حاجه زي لاير من الار جي بي حوالين، لو انا رجعته زي ما كان حوالين برضو الحواف بتاعت الحاجه اللي موجوده عندك، وحوالين هنا كده الفيديو او الايدجز بتاعت الفيديو بالشكل ده. بص كده لو كبرنا شويه هتلاقي الشكل ده قبل، او الشكل ده بعد، الشكل ده قبل بعد. ممكن تيجي بقى انت شويه ترفع السوفتنس بتاعته، ممكن تيجي شويه تقلل اللايتنس، ممكن تيجي تعمل اي اعدادات انت عايز تعملها. هنمسحه كده من هنا عشان نكمل الباقي. هتلاقي هنا برضو عندك الفولومتريك ريز. بص كده لو ضفتها بالشكل ده اعتقد دي شبه الريز اللي انت بتشوفها على الافتر افكتس، او اللي احنا كنا بنضطر نعملها بشكل بروفيشنال على الافتر افكتس. دلوقتي ما عندكش حجه، في حاجات كتيره جدا على الافتر دلوقتي بقت بتتعمل على البريمير تقدر تعملها من هنا كده. هنعلي شويه الانتنستي، هنظبط الهايلايتس مثلا ممكن نقللها شويه. تمام، بالشكل ده كده هنديها تاتش مثلا. طبعا انت ممكن هنا بقى تيجي تعمل روتوسكوب للعربيه دي وتستخدمه في افكتات كتيره جدا حرفيا. تضيف الافكت ده في ماسك مثلا على المكان ده وتطلع منه الشعاع او الريز دي. ممكن تيجي من هنا تعمل سربرايز مي، هتلاقيه في كل مره بيديك شكل مختلف. تمام، على حسب الحاجه او الداتا اللي هو بيشوفها مناسبه للفيديو بتاعك. انا عاجبني جدا اللوك ده، بس شايف ان هو ممكن الانتنستي بتاعته نقللها كده حاجه بسيطه، هنديها بس ايه سنس كده بسيط. انا شايفه كده رهيب جدا بصراحه. تمام، هنيجي برضو نمسحه ونشوف اللي بعده. اللي بعده الوندر جلو. بص كده بيعمل لك جلو بالشكل ده، تقدر تكستمايز الهايلايتس بتاعتك، الشادوز، كل حاجه. اي حاجه فيها جلو فالناس بتعشقها عامه يعني. طيب بعد كده هتلاقي ترانسفورم. الترانسفورم فيه حاجه مهمه جدا انا تقريبا بستخدمها في مشاريع كتيره جدا بشتغل عليها. اول حاجه هتلاقي كاميرا شيك. بص كده واحنا محددين الفيديو هنيجي ندوس على ابلاي، هتلاقيه عمل لنا كاميرا شيك بالشكل ده، اهتزاز الكاميرا كأن حد بيصور هاند هيلد وبيعمل كده. تمام، فبرضه ليها استخداماتها تقريبا بتستخدم في حاجات كتيره قوي. ممكن تستخدمها على تكست، على صوره، آه، اي عنصر انت عايزه ما يبقاش ثابت في مكانه. يعني مثلا لو انا جيت استخدمت ايقونه وانا بتكلم في فيديو قاعد وبتكلم، فهبقى عايز الايقونه بدل ما اضيفها ثابته ان يبقى فيها شويه شيكنج، او ممكن مثلا اعمل فيها شويه واجل. الواجل ما الشيكنج بيعمل الاهتزاز في كل مكان على الكادر بالكامل. تمام، وفي سنتر بوينت او في انكر بوينت معينه في النص. الواجل البوزيشن بتاعه بيعمله فوق وتحت، تحس ان هو بيعمل تلت، بيعمله كده بالظبط. تمام، فهو ده الفرق ما بين الواجل والشيك عشان ما تتلخبطش. ال 3 دي روتيت لو احنا كده محددين الفيديو وجينا دوسنا عليه هتلاقيه بيعمل حاجه بالشكل ده. هتستخدمها على الباوربوينت لو انت بتشتغل عليه. ودي كده اغلب الحاجات اللي انا عايز اكلمك عليها في قائمه الافكس اللي انت في الاغلب اصلا هتستخدمها في 70 80% من المشاريع اللي انت تشتغل عليها. الباقي ليه استخداماته برضه، بس انا قلت اقول لك المهم. تعال بقى كده للقائمه بتاعه الترانزيشنز. عشان نعمل ترانزيشن ما بين فيديو واحد
او فيديو A وفيديو B، تمام، حدد الاثنين. حلو. خلينا بس كده واقفين هنا عشان مش عايز اشوف الفريم ده. وتعالى مثلا ايه على الترانزيشنز كده، دوس على كلمه ابلاي وانت محدد الاثنين. وتعالى برضو شبه اي ترانزيشن، كبر هنا ترانزيشن شويه وشغل. هتلاقي الترانزيشن بقى عندك بالشكل ده. طبعا الترانزيشن دي تعبانه على الاخر، فانا ممكن انزل لتحت. طبعا انت لما بتيجي تقف على قائمه بتاعت الافكتس او قائمه بتاعه الترانزيشنز، بتجيب لك كل حاجه موجوده في كل القوائم دي، يعني بتجيب لك كل الترانزيشنز بالكامل. فانت ممكن تعمل هنا كده، او مثلا لو انت عايز افكت او ترانزيشن معين تيجي تختاره على طول من القائمه بتاعته بدل ما تقلب في القائمه بالكامل. ممكن مثلا نختار الفي اتش اس دامج. وخلي بالك ان انت اول لما بتيجي تقف على الترانزيشن او الافكت كده بيعمل لك ليه بريفيو، بيوريك ايه الشكل اللي هيتعمل بالظبط. فممكن كده اعمل ابلاي على الفي اتش اس واجي اكبر حاجه بسيطه واشغل. هتلاقي الترانزيشن كده بالشكل ده. تمام. الجلو هتستخدمه كتير في شغل كتير، فركز عليه. تمام، ده الجلو. ده اللايت سويب، تعالى كده نعمل له بريفيو. تمام، بيعمل لك لايت سويب بالشكل ده، يعني مش هيستخدم كتير قوي. هتلاقي بقى في ترانزيشنز كتير قوي. الري حلو جدا، تمام، وسموث قوي يعني. هتلاقي برضو 3 دي رول ممكن تستخدمه كده. ونيجي نكبر شويه، هتلاقيه بيعمل لك رول بالشكل ده. كل الكلام ده كان موجود قبل كده، بس يعني اتعمل له شويه تحسينات الى حد ما. طيب ايه الحاجات الخاصه بالتكست؟ لو جينا كده كتبنا على الفيديو ده مثلا الجندي، على سبيل المثال هنكتب الجندي. تمام، وهنيجي نكبر كده التكست ده شويه. وهنيجي كده نعمل ابلاي هنا، فهتلاقيه عمل لنا ترانزيشن للتكست، بس نكبره كده شويه بالشكل ده، ان واوت. تمام، عشان اوت برضو هيعمل نفس الانيميشن بالظبط اللي هو عمله. حلو. تعالى كده نمسح ده ونجرب التكست انيميشن التاني. ممكن نعمله كوبي رايتر واحنا محددين طبعا الطبقه بتاعت التكست. هنيجي كده نشغل ونكبر دي كده شويه. هتلاقي هنا كده التايب رايتنج على طول بيحصل. واوت برضو نفس الكلام، نفس الحركه بتاعت الان بس معكوسه. وهي دي كده تقريبا اغلب الافكتس واغلب الترانزيشنز اللي انا عايز اكلمك عليها في الفيديو ده. طبعا كل الكلام ده بالاضافه للروتوسكوبنج على البريمير، طبعا اتكلمنا عليه من فيديوهين او 3 فيديوهات تقريبا، ارجع له لو انت ما شفتوش. ازاي تفرغ الخلفيه، او ازاي مثلا تعزل شخص عن الخلفيه، تضيف حاجه وراه، تضيف تكست، تضيف ايكون او اي حاجه، اتكلمنا عليه من فيديوهين. ف تحديثات محترمه جدا، افكس محترمه جدا. في حاجه كنا بنعملها على الافتر افكس ما بنعرفش، او بنعرف نعملها على البريمير بس ما بتبقاش بنفس السلاسه بتاعت الافتر. دلوقتي تقدر تعملها على البريمير. ما تنساش تعرف تفاصيل كورس المونتاج المتقدم بتاعنا لو عايز توصل لمستوى محترم جدا في المونتاج. وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للفيديو، والسلام عليكم.